سافرت وبجنطتي كتاب وقصيدة، بيدي شلتك طيبة اختي وفوطة امه طاحت من الراس. مشان السفر لبعيد عبرني المسافات وصحت يا بعيد، يا نهر التعب لعيون عبر نعاس. نومني اريد ارتاح بعيوني بجي بقد الحجر مضموم عند الناس، وبقلبه حجي بقد البشر راكد بعين الناس. وامشي ودورت عنك مدينة وبادية وكل شي، وصعد دخان قلب الغيبة الغيبة الوواس. وامشي وخلص باكيت الشقاير بالدرب، قمت اشرب بروحي قبرك وين لا يذبل بدي الياس. قبرك وين ولقيته قبرك هاد، بس انت لوحدك فيه ابد. لما شفت قبرك قلت مدفونه كل الناس، وشبكته وجيت دموع كل الناس. حبيته وطبعت شفاف كل الناس، بس الشمعة قالت لي اللي بجيت عليه شق قبره وطلع يظهر للناس. وصفن قلبي صفن صفنة الميت في تابوته، صفن صفنة غريب ببابلي يحبه، صفن يدر العواصف تكتل الغابات، يدر الريح عندنا مسودنا وعمين يصير ببابها التهبة، صفن يدر الفرح مدفون بالسرداب. يا جف اللي يلقي الباب كلها مكهرب العتبة. وصلينا صلاة الخوف بتراب القبر الأحمر تيممنا، وقرينا صورة الوثبة وترجع فقدت الشوف. وين عيوني وين عيوني وين عيوني وين؟ تلمست ولقيتها بزيج البش مجلبة، ولقيتها بزيج البش مجلبة. وشكرا جزيلا.